Working like Miley. Oh yeah. Working like Miley. عليكم الجزائر كلشي مزيان. دونك ان شاء الله اليوم مع فيديو جديد، شابيتر جديده في المات اللي هي برودوي سكالير. دونك شوفوا شنو هي برودوي سكالير اللي هو درس مهم، تابعكم حتى الباك ان شاء الله. دونك اول حاجه ندوي الفقره الاولى برودوي سكالير دو دو فيكتور. ديفينيسيون: الا خديت واحد دو فيكتور سوا واحد دو فيكتور ا بي اي ا سي، دو فيكتور ها هما A peut AC sont deux vecteurs. On a une chose qui est soit H, il a projeté orthogonal de A, plutôt de C sur la droite AB. C'est-à-dire, عندي واحد دو فيكتور كاين تروكا غادي نشوفوهم تروكا. الكال الاول حنا غنشوفو كيفاش داير. دونك الا خدينا واحد فيكتور ا بي هاو ا بي، شوفوا السهم ا بي وفيكتور ا سي قلنا سوا اش لا بروجتي تاع من الى بوان تاع بوان سي سوا اش لا بروجتي اورتوغونال دو سي، ها هي اورتوغونال يعني تعامل sur la droite AB. إذا هذه هي H. دونك شنو هو البرودوي سكالير؟ لو برودوي سكالير ديما خاص دو فيكتور، خاص دو فيكتور. لو برودوي سكالير تاع AB فوا AC، لاحظوا عندك دو فيكتور بيناتهم الضرب، هذه تسمى برودوي سكالير. دونك لو برودوي سكالير تاع AB فوا AC اش يساوي؟ هاد AB تتبقى نفسها، ولكن تنحيد الفيكتور ماشي بقاشا فوا هاد ا سي باش نعوضها تعوضها ب ا اش فوا ا اش. علاش عوضتها ب ا اش؟ ماشي نجيو نعوض، حيت اش هو لا بروجتي اورتوغونال تاع البوان سي سور لا دروات ا بي. دونك جي لو دروا دو رومبلاسي ا سي لو فيكتور ا سي باغ لا ديستونس ا اش. هادو هو البرودوي سكالير. لاحظوا تحيدوا لي فيكتور ما بقاوش، اتونسيون تاع لكم لي فيكتور ما بقاوش. تري بيان. لاحظوا كي دايره ا اش مع ا بي، شوفوا ا بي و ا اش في لو ميم سونس. باش يكون لو ميم سونس كندير بلوس. نشوفوا هاد لوكا ثاني سوا اش لا بروجتي اورتوغونال بلوتو سوا دو بوان سي على ا بي، اذا هذه هي اش. دونك نفس الشيء لو برودوي سكالير ا بي فوا ا سي ايكال ا بي تنرجع على ديستونس فوا ا اش. علاش ا اش؟ حيت اش لا بروجتي اورتوغونال دو بوان سي سور لا دروات ا بي. ولكن اتونسيون شوف لو سونس ا بي فين غادا و ا اش فين غادا، وحده غادا هكا وحده غادا هكا. دونك سونس اوبوزي غادي ندير واحد موان. سي بون تري بيان. دابا ناخذ لو كا اللي كانوا بيربونديكولار. دونك لو برودوي سكالير ا بي فوا ا سي اش يساوي؟ دونك ا بي تبقى هي تنحيدو الفيكتور سي. شنو هو البروجتي اورتوغونال تاع سي؟ هو ا نفسه. اذا درنا البروجتي غنطيحو في ا اورتوغونال يعني فوا ا. واش ا عندها شي ديستونس؟ ما كاينش ديستونس، يعني زيرو في شي حاجه هي زيرو. دونك الا لاحظتي ملي تيكونوا بيربونديكولار تيكون تيساوي زيرو. دابا نشوفوها في البروبريتي ان شاء الله. دونك جو بونس شي مفهوم. دابا نديرو اكزومبل باش تفهموا مزيان. ثانيا اكزومبل، مثلا ناخذ سما ا بي سي ان تريونغل كي داير ايكيلاتيرال مثلا هو في هاد الحاله مثلا ا بي سي باش نقول ايكيلاتيرال هو متساوي الاضلاع، يعني متساوي كاع الاضلاع تساوي والطول تاع الدايره تاعو هو ا. الطول تاعو هو ا، ستادير ا سي هي ا بي هي و بي سي هي ا. La question, il y a calculé
le produit scalaire AB fois AC. شحال تيساوي هذا؟ يلا نجي غنستعملو لا ديفينيسيون. غادي نقولو دابا لا ريبونس. لا ريبونس غتقول سوا H il a projeté orthogonale du point C sur la droite AB. Donc, اش قلت الاستاذ؟ باش نستعمل الديفينيسيون ان اش ولا لابروش دي orthogonale على droite دي اش. دونك d'abord, je peux calculer le produit scalaire AP fois AC égale, لاحظوا تنحيد الفيكتور غتولي AB حيدتو fois AC باش غنرومبلاسيها ب AH. سي بون. دونك غنحسب دابا او فاش درنا سميتو لا بروجيكسيون اش فين طاحت فاش درنا البروجيكسيون سور لا دروات ا بي. لاحظوا اش جاتني في لو ميليو فاش درنا لا بروجيكسيون طاحت في الميليو. فاش طاحت في الميليو دونك شنو غتكون لا ديستونس ا اش؟ هي ا بي سور 2. غتقول اور اش et le milieu du segment AB. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire la distance à H. D'abord, H جات في النص. نقول جات في النص يعني هذه المسافة هي هذه كاملة على جوج. دونك هي AH تساوي AB sur 2. وشنو هي AB؟ AB راه هي BC هي AC هي A حيت متساوي الأضلاع تاعهم متقايسة. دونك هي A على جوج. دونك لو برودوي سكالير AB فوا AC AB هي A فوا A على جوج هي A أو كاري على جوج وحنا حسبنا البرودوي سكالير. سي بون. تري بيان. دابا ندوزو الفقرة الثانية اللي هي ثانيا اللي هي فورمول trigonométrique formule trigo du produit scalaire. Formule trigonométrique du produit scalaire. دابا سمعت واحد المصطلح اللي هو trigonométrique. شنو يجيكم في الراس ما سمعتو trigonométrique؟ إن فوا تسمعوا هذا المصطلح يجيكم كوس والسين حيت ديجا قريتو الكورس تاع كالكول trigonométrique. Effectivement غادي يدخل كوس ولا السين. دونك ناخذ واحد دو فيكتور soit واحد دو فيكتور soit U IV deux vecteurs. Donc le produit scalaire دابا نقدروا نحسبوا البرودوي سكالير بطريقه اخرى ابار هادشي اللي درنا دابا ياك. دونك لو برودوي سكالير تاع U فوا V شنو تيساوي؟ هي لا نورم تاع U. ماشي نقول لا نورم ستادير ديستونس كيما نشوفو جوج شراطي ديستونس فوا لا نورم تاع V فوا الكوس تاع الزاويه المحصوره بيناتهم الزاويه اللي بيناتهم. سي بون. تري بيان. هذه لا ديفينيسيون باش تفهموها مزيان. ناخذ اكزومبل تبعوا معايا. ناخذ ميم اكزومبل إلا خدينا واحد ABC triangle ABC équilatéral والطول تاعو A بحال ليكزومبل درنا قبيله. هي ما استعملش ديك الطريقه نستعمل دابا لا ديفينيسيون. جيت انا قلت لك كالكول لو برودوي سكالير AC فوا AB شحال تيساوي هذا؟ انت غتجي غتقول لي استاذ لو برودوي سكالير AB ما نديروش داكشي غنديرو دابا سميتو الديفينيسيون الثانيه AB فوا AC غتقول هي لا ديستونس AB فوا لا ديستونس AC
فوا الكوس على الزاويه الى زاويه اخرى. شوفوا شنو هو الحرف اللي تيتعاود هنا، شنو هو الحرف اللي تيتعاود؟ الا لاحظتوا الحرف اللي تيتعاود هو ا، الحرف اللي تيتعاود هو ا، وبالتالي غناخذ الزاويه بي ا سي، ناخذ الزاويه تاع ديما تناخذ الزاويه تاع الحرف اللي تيتعاود، الحرف اللي تيتعاود. هو مثلث متساوي الاضلاع شحال الزاويه تاعو؟ بقى شوف الكاطريان هي 60، هي 60 درجه ياك، وفي قريتو تريغونومتريك لو نرجعوها الراديان شنو هي 60 درجه؟ هي بي سور 3. دونك تساوي ا بي شحال الطول هو ا تساوي الاضلاع فوا ا فوا كوس تاع الزاويه بي سور 3 تساوي ا فوا ا هي ا او كاري، كوس بي سور 3 هي 1 سور 2، وبالتالي تساوي ا او كاري على جوج. سي بون، هذا اكزومبل 1. دونك ناخذ اكزومبل 2، ناخذ اكزومبل 2 مثلا، ناخذ سمحوا لي ناخذ اكزومبل الا خدينا سوا E F E F G un triangle tel que la distance EF égale à 5, la distance EG égale à 3 et le produit scalaire EF fois EG égale à moins 6. La question calculer cos تاع الزاوية F E G. بغيت نحسب الكوس تاع الزاوية، نحسب الكوس تاع الزاوية. شوفوا معايا، عندي واحد تريونغل E F G، عطينا الديستونس تاع E F والديستونس E G، وعطينا البرودوي سكالير وقال لك احسب لي الكوس تاع الزاوية F E G. تاجي نطبق لا ديفينيسيون كونطو شويه ذكي، ماشي صافي ندوخ ديما انا خصني نحسب هادي صافي، خصني هي الزاويه وخصني الديستونس ونحسب. دابا العكس، لا عطيك هادي قال لك حسب لي دابا الكوس. دونك شنو عندي؟ غنطلقوا من هنا. دونك شنو هو البرودوي سكالير؟ عندي او اف او جي شنو تيساوي؟ طبقوا الديفينيسيون، هي او اف فوا او جي فوا الكوس الحرف اللي تيتعاود هو او، دونك اف او جي اللي اصلا اللي باغيهم منيت. دونك انا تنقلب على الكوس، اذا الكوس تاع اف او جي تيساوي هو البرودوي سكالير سور او اف فوا او جي. صافي معايا ولا؟ دونك انا تنقلب على هادي خصني نجيبها تحت هادي. دونك دابا نعوض، دونك هي ناقص 6 عطينا ناقص 6 5 فوا 3 تساوي ناقص 6 ولا نختار. دونك 6 هي 3 بجوج، مشي 3 مع 3 تبقى ناقص 2 على 5 فوالا القوس شحال تيساوي. سي بون سي بون. دابا غندوزو للفقره بروبريتي دي برودوي سكالير. دونك شنو غنشوفو البروبريتي؟ اول حاجه دونك لو برودوي سكالير U فوا في راه هو في فوا U، بحال واخا نقلب حتى تقول 3 بجوج هي 2 في 3 واخا نقلب ماشي مشكل. دونك ديفلوبمون عاديه لو برودوي سكالير تاع U فوا في بلس دبل راه هي هادي في هادي زائد هادي في هادي، بحال داكشي اللي تعرف هادي في هادي زائد هادي في هادي، عادي هادي في هادي زائد هادي في هادي. دونك لو برودوي سكالير عاوتاني تاع يو فوا شي عدد فوا في، ها واحد العدد قاد تنتمي لار كما غيكون، المهم يكون عدد ان نومبر ريال فوا في تنخرجو. تقول ايش جيتي انت الله يرحم باك خرج عليا، ما ديما ندير بك دابا حتى الاخر ونخدم به سي بون تنخرجو. دونك دابا نشوفو ايدونتيتي روماركابل هاد ثلاثه هادو هما لي زيدونتيتي روماركابل. دونك يو فوا لا نورم تاع يو بلس في ماشي جوج شراط تعني لا نورم
لا نورم يو بلس في او كاري هي لا نورم تاع هادي او كاري بوحدها زائد جوج هادي في هادي لو برودوي سكالار يو فوا في زائد لا نورم تاع في الكل او كاري. سي بون. في الموا تندير هنايا موا او ليو بلس ندير موا. عاوتاني بحال عندكم ا بلس بي فاكتور ا موان بي هي ا او كاري ناقص بي او كاري. دونك يو بلس في فاكتور يو موان في هي لا نورم تاع يو او كاري موان لا نورم تاع في او كاري. سي بون. نقدر نزيد واحد بروبريتي اخرى اللي هي يو فوا يو نفسها. لو برودوي سكالير يو فوا يو نفسه هو لا نورم تاع يو او كاري. سي بون. نديرو اكزومبل باش نمانيبيليو هاد لي غولاسيون. واخر وحده بعدا ندوزو نشوفوها. الا كان لو برودوي سكالير تساوي زيرو يو فوا في تساوي زيرو تنقولو هاد لي دو فيكتور سون اورتوغونال تيكونوا متعامدين. بحال قبيله في الديفينيسيون باش لقيناهم متعامدين درنا لا بروجيكسيون لقينا تيساوي زيرو. دونك خاص فمي يكونوا دو فيكتور بيربونديكولار تيكون لو برودوي سكالير تيساوي زيرو والعكس صحيح. اكزومبل. دونك الا خديت واحد لا نورم تاع يو فيكتور يو تيساوي 5 خديت واحد لا نورم تاع في تيساوي 3 والبرودوي سكالير يو فوا في تيساوي ناقص 3 على 2. لا كيسيون الاولى نحسبوا داك لو برودوي. دونك نحسبوا 3 فوا اي موان 2 فوا في فوا يو بلس 5 فوا في. سي بون تساوي يلا داكشي اللي تعرفو النشر عادي هادي في هادي زائد هادي في هادي ناقص هادي في هادي ناقص هادي في هادي. هادشي اللي غنطبقو دابا. دونك نجيو 3 فوا نفس يو. لاحظوا نفس يو يو فوا يو يو فوا اي هي لا نورم تاع يو او كاري. تنجيو عاوتاني هادي في هادي بلس 3 يو فوا 5 في. سي بون. نكملو موان هادي في هادي 2 في فوا يو موان 2 في 5 هي 10 و في فوا في خاصهم باش يكونوا نفسهم هي في او كاري. تري بيان. دابا نجيو نسامبليفيو. ايكال 3 هي لا نورم تاع يو او كاري عطينا لا نورم تاع يو هي 5 3 فوا 5 او كاري بلس عندي الحق هذا نخرجو. عندي الحق نخرجو ها هو كفاو فين نخرجو عليا ما عندي ما ندير يخرج عليا. انت قولي تخرج عليا ما عندي ما ندير. 5 في 3 15. اش غيبقى ليا يو فوا في لو برودوي سكالير يو فوا في هو عطينا هو ناقص 3 على 2 فوا موان 3 سور 2 موان 2 في فوا يو في فوا يو راه هي يو فوا في بحال. دونك غومبلاسي موان 3 سور 2 موان 10 لا نورم تاع في هي 3 او كاري. دونك تساوي بقى دابا الكالكول 3 5 او كاري 25 بلس 15 في نشوف الكالكول بونس فين هي دونك 15 في 3 اصلا غتحتاجها واحد 3 هي موان 45 سور 2 تشي 2 مع 2 تبقى موان 3 موان 3 او كاري هي 9 في 10 هي 90 تساوي 3 في 25 3 في 25 تبقى 75 ناقص 45 سور 2 موان 3 موان 93 موان غتخرج لنا في الاخر باش ما نضيعش الوقت غتخرج في الاخر ناقص 69 على 2 ناقص 69 على 2. سي بون. دابا ندوز ليكزومبل الثاني ولا العمليه الثانيه بلاتو. دونك لا دوزيام اوبيراسيون شنو هي؟ نحسب لا نورم تاع هادي يو بلس 5 في شحال تساوي. يلا دابا شنو غادي نطبق؟ تو سامبل واش غندير؟ غادي نمشي سمح لي انا ما كاينش او كاري سمح لي ما كاينش او كاري. دونك غنحسب كاين او كاري سمحوا لي او كاري نسيتها
دونك نكملو. دونك بغيت نحسب انايا هادي. دونك اش غادي ندير؟ بلا اوكار غادي نحسب يو بلس 5 في. يلا نجيو على بركة الله. تساوي يو بلس 5 في. ياك ولا؟ دابا هنايا ما عنديش شي خاصيه فيها هكا، ما عنديش. تنجي تنشوف الخاصيات اللي قدامي هنا، شنو تنشوف؟ هذه ميمكنش نابليكي العلاقه. تنجي هنا تنقول هذه تتشبه لها شويه، دير هذه فيها اوكاري وهذيك ما فيهاش. شنو غادي ندير؟ اش غندير؟ غنرفع الاوكاري حتى الاخر وندير لها الغاسين. دونك اش اللي غادي ندير؟ غنرفع لهذه الاوكاري ونطبق لا ديفينيسيون تاع ايدونتيتي روماركابل اللي هي لا نورم تاع يو اوكاري بلس 2 فوا يو فوا 5 في بلس 5 في لا نورم تاع في الكل اوكاري تساوي لا نورم تاع يو ديجا دوني هادشي كامل عندنا دوني هي 5 ها هي اوكاري بيان سور بلس 5 نخرجها 5 بجوج هي 10 يبقى لي البرودوي سكالير يو فوا في يبقى لي البرودوي سكالير يو فوا في ولا نكتبوها حتى الاخر نعاودوها ماشي مشكل يو فوا في ها هي ا فوا بي الكل اوكاري راه هي ا اوكاري في بي اوكاري عندي الحق نفرق دونك هي 5 اوكاري اللي هي بلس اللي هي 25 في لا نورم تاع في اوكاري متفقين معايا ولا لا؟ 5 في اوكاري هي 25 بلس 10 فوا يو فوا في موان 3 sur 2 ها هي بلس 25 لا نورم تاع يو ولا بلوتو تاع في كتبها مزيان باش تعرفوا راه في هي 3 اوكاري هي شحال؟ 9. ابليكاسيون نيميريك غتحسبوا غادي تلقاو تقريبا غادي تلقاو هي هنايا غتلقاو هي 235 هي 235 ولكن ما تنساوش انا ما تنقلبش على الاوكاري تنقلب بلا اوكاري دونك الا بغيت نحيد الاوكاري شنو تندير؟ الا كان عندك مثلا عندك اكس اوكاري تساوي ا الا بغيت اكس راه هي جذر ا و موان جذر ا نورمالمون هادشي غنديرو دابا دونك باش نحيد الاوكاري ندخل غاسين دونك هي لا نورم تاع يو بلس في ايكال غاسين 235 علاش قلت لكم اكس اوكاري تساوي ا سيتادير اكس يساوي جذر ا او موان جذر ا ما درتش الموان تاعها علاش؟ كون شويه ذكي هادي لا نورم شنو لا نورم سي اون ديستونس وديستونس عمرها ما تكون نيجاتيف ديما بوزيتيف عمركم ما تلقاو شي ديستونس نيجاتيف دونك بالتالي غناخذ لا فالور اللي هي بوزيتيف نقدر نجي لهنا نكتب لي كا لا نورم تاع يو هنا 5 لا نورم تاع يو بلس 5 في بوزيتيف نخرج من باب واسع سي بون دونك اخر عمليه نمسح اخر عمليه هي 3 يو موان 2 في فوا 3 يو بلس 2 في ايغال دونك تنجي انا بشويه عليا تنشوف كون فوا ان هذا هو هذا وهذا هو هذا بحال هي ا موان بي فاكتور ا بلس بي تنجي لهنا الخاصيه صح هي عندي ا بلس بي فاكتور ا موان بي c'est-à-dire u بلس في فاكتور u موان في دونك سي اون ايدونتيتي روماركابل الثالثه اللي هي شنو تو سامبلومون اللي هي 3 في لا نورم تاع u الكل اوكاري ناقص 2 في لا نورم تاع في الكل اوكاري ايغال 3 اوكاري في 9 نفرق في لا نورم تاع يو اوكاري ناقص 2 اوكاري هي 4 في لا نورم تاع في اوكاري
9 la norme تاع U c'est 5 fois 5 au carré moins 4 fois 3 au carré. C'est bon. Donc il y a 9 25 moins 4 fois 9. تقريبا غادي تخرج هي 189 189. C'est bon. Donc j'espère تكونوا فهمتوا حتى نشوفوا la deuxième partie في الفيديو الجاي ان شاء الله.